تخيلوا معايا شكون عنده عيد الميلاد. ميشونغ. الا كتسول شنو كاين هنا، غير الحلويات ديال عيد الميلاد. 25 عام داز على هذه الشركة المغربيه، الشركة اللي كبرت مع الاجيال ديالي ومازال كتكبر مع الاجيال الجايه. وكنظن ما كاينش شي واحد فينا صغير ولا كبير ما كاينش الحلويات ديال ميشونغ، كريمو، بونبون، مصاصه ديال البقره، ودابا زادوا لينا تاليكا كريم وبزاف ديال المنتوجات اخرى. وبهذه المناسبة ديال عيد الميلاد ديال ميشونغ ديال 25 عام، قررت انها دير لكم اكبر مسابقة واللي خاصة بالناس اللي عندهم موهبة وبغاو يحققوا بها الحلم ديالهم. والجوائز ديال هذه المسابقة غتكون خياليه، نذكر لكم منها PC portable، تليفونات، بلاي ستيشن 5، les tablettes وجوائز اخرى كثيره. وراني عارفكم بغيتو تعرفوا كيفاش تشاركوا في المسابقه. طريقه المشاركة سهلة مهله، ما عليك غير تبين الموهبة اللي عندك، كنتي رسام او مغني او خياط او نجار او كتلعب الكره او gamer او طباخ او اي حاجة عزيز عليك انك ديرها، سجلها فيديو وبالطريقه اللي بغيتي. ومن بعد ما تكون وجدتي الفيديو، قبل ما تنشرو خاصك دير جوج ديال الحوايج. اول حاجة دير متابعه لحسابات ميشوك مواقع التواصل الاجتماعي، واهم حاجة نشر الفيديو ديالك مع الهاشتاغ فرحتنا مع ميشوك، وهنا تكون دخلتي في المسابقه. ما تنساش الهاشتاغ، جوائز كثيرة وتقدر تدي واحدة منهم.